قناة الجزائر أنوان تتمنى لكم عيدا مبارك، كل عام وأنتم بألف خير. خويا صحة عيدكم وعيد الشعب الجزائري، ونتمنى لكم عيد سعيد وعيد سعيد وعمر مديد. نقول لكل الشعب الجزائري صحة عيدكم وصحة رمضانكم اللي جاز وفوتوه، ان شاء الله كنتوا صمتوا بالصحة والهنا وعيد مبارك. صحة عيدكم خوتي، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله الجزائر لكم بالصحة والهنا والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. هيا بمناسبة عيد الفطر اليوم أنا أغتنم الفرصة هذه ونهدي تحية notre famille قفقاف. لكم صحة عيدكم وعيد مبارك، إن شاء الله عقوبة 100 سنة، ونقول عائلة كامل صحة عيدكم اللي جوزتوه. صحة عيدكم لكل الأمة الإسلامية أحبابنا كامل، صحة عيدكم وكل عام وأنتم بخير. صحة عيدكم، صحة الأمة الإسلامية جمعاء والشعب الجزائري خاصة، صحة عيدكم la famille كاع وتجي la famille جداري و la famille عمور، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. صحة عيدكم ومعقوبة العام الجاي ان شاء الله. صحة عيدكم، عيدكم مبارك، تعيدوا بالصحة والهنا. صحة عيدكم كاع عيدتينا جمع أمة إسلامية كاع، ونقدم dédicace تاعي لعمر، عمر خويا. السلام عليكم، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم، غفر الله لكم لنا ولكم، عقب العام الجاي ان شاء الله، وربي ان شاء الله يجعل القبول الصيام والقيام لجميع المسلمين والمسلمات، وربي ان شاء الله ينصر المسلمين في كل اقصاح الكره الارضية. صحة عيدكم، اهدي الى ابي وامي من عائلة رباع. dédicace لولاد حومتي قاعدين 356 صحة عيدكم، صحة رمضانكم، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. صحة عيدكم وعقوبة العام الجاي، ربي يحفظ لي والديا. صحة عيدكم وصحة رمضانكم، تعيدوا بالصحة والهنا. dédicace البليدة. عيد سعيد، أهدي هذه الهدية لأبي وأمي وكل لجاني. عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير إن شاء الله، وهذه هي الدنيا وخلاص، هذا واحد رايح واحد جاي، وهذه هي. لا يا خويا، وصحة عيدكم وصحة أمة الجزائر كامل. عيدكم عيد الجزائريين كاع والأمة الإسلامية، إن شاء الله نعيدوا بالهنا والصحة. عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، عقوبة العام الجاي ان شاء الله في حياتكم وحياة والديكم ان شاء الله. سعيدكم مبارك وكاد سعيدكم قدامكم، يما سعيدكم، بابا سعيدكم، وعمي سعيدكم. ان شاء الله نعيدوا بالصحة والهنا والعقوبة العام الجاي، والحمد لله انسان صام وصياما واحتسابا وقياما. بزاف عندي حبابي توحشهم داخل الوطن وخارج الوطن. وصحة عيدكم وسامحونا. خوتي صحة عيدكم، تعيدوا وتزيدوا عقب العام الجاي. مرحبا بكم عند خونا هشام درادي، ونتمنى لكم كل عيد 100 سنة. نقول صحة عيدكم، صحة رمضانكم، تعيدوا بهنا. نقول لكم صحة عيدكم ونشكر ma famille بوحميدي، سرغيني، عيسى، ميدون، كامل la famille، ونقول لهم باللي نحبكم بزاف وصحة عيدكم، نحب نشكركم، موت عليكم. بالنسبة للفات نهدي هذا ال message خاوتي وأحبابي خاصة الوالدة، صحة عيدكم وانتم خاوتي، والحاجة اللي تقيسكم تقيسني. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، معقوبة العام الجاي إن شاء الله. صحة كل عام وانتم بخير، نعيدوا بالصحة والهنا، والله يرحم لهم ماتوا، وحتى حيا يما وبابا. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم وكاع الشعب الجزائري. كل عام وانتم بخير، صحة عيدكم، العقوبة العام الجاي إن شاء الله، والله يهني كل مؤمن على كاع جميع الجزائريين إن شاء الله، وهذه هي. لهم صحة عيدكم ويتعود عليهم بالصحة والهنا إن شاء الله، هذا هو شنو عقوبة العام الجاي. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، وإن شاء الله عقوبة العام الجاي، وكل الأمة الإسلامية إن شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا إن شاء الله، وبارك الله فيكم، يعطيكم الصحة اللي ضفتونا. سعيد كل الجزائريين، يعاد علينا بالصحة والهنا، ونقدم تحياتي لعائلة بن عمروش، يما وبابا وخواتي. السلام عليكم، صحة عيدكم، عقوبة العام الجاي إن شاء الله، كل عام وانتم بخير إن شاء الله. كل الجزائريين و la famille كاع وكاع ولاد سلامة، صحة عيدكم كامل. نبداو. السلام عليكم، صحة عيدكم، إن شاء الله كاع تعيشوا إن شاء الله، وهذا واش نقدم للعائلات الجزائرية. صحة عيد كاع الجزائريين وينعاد عليكم بالصحة والعافية. لا صحة عيدكم، عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. السلام عليكم وصباح الخير عليكم وصحة عيدكم وكل عام وانتم بخير وصحة عيد كاع الأمة الإسلامية إن شاء الله. وما ننساوش dédicace la famille زوبيري، la famille زوبيري على حتى البراقي وين ما كانوا. صحة عيدكم كامل والله يحفظكم ونعيدوا بالصحة والهنا إن شاء الله، وكل عام وانتم بخير خوتي. صحة عيدكم وعيدكم مبارك. يقول لهم صحة عيدكم ميرا، يقول لهم صحة عيدكم. عيدكم وكل عام وانتم بخير وأم بخير وأم العربية كاع بخير إن شاء الله. صحة عيدكم كل عام وانتم بخير. خويا عبد الله مكبار كاسانو، يما العزيزة الله يحفظكم، خويا صفيحة، خوتي كل عام وانتم بخير إن شاء الله. عيدكم مبارك كل عام وانتم بخير. صحة عيدكم، عيدكم مبارك. صحة عيدكم كل عام وانتم بألف خير. العقوبة كل عام يكون يجوز علينا خير على خير. كل الأمة الجزائرية وعائلة هوادف، عائلة تومي وعائلة ديسي. ديرهم bye bye، كلهم صحة عيدكم، صحة عيدكم، كلهم صحة عيدكم، ديرهم bye bye. صحة عيدكم، dédicace خاوتي وصحابي كاع اللي يقراو معايا، دار صحاب مصطفى الاشراف وولاد حومتي 350 ودارنا ربي يخليهم ليا ان شاء الله. ان شاء الله ربي يتقبل علينا صيامنا وقيامنا، وصحة عيد كل الشعب الجزائري، ان شاء الله يعيدوا علينا بالصحة والهنا ويحفظ البلاد هذه. ونقدم تهانية كاع اصحابي وكاع الأمة الإسلامية، ولاية البوليدة خاصة ومدينة بوقرة، وصحابي صحة عيد صحابي امين، بلال، حسام، وليد حموده، موحو، عماد، بولباني، والوالدين، وان شاء الله يعيدوا علينا بالصحة والهنا، وتحية الجزائر. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، عقب العام الجاي ان شاء الله. مبارك الامة العربية الاسلامية، وعيد مبارك الشعب الجزائري، وان شاء الله ربي يعاودوا علينا بالصحة والهنا كل عام ان شاء الله خويا، نتمناو الخير البلاد هذه ان شاء الله. اليمه، بابا، خياتي، خالاتي، الفاميليا كاع، famille عربية، بوقاره، ولاية البليده. صحة عيدكم، قبل صعيد الجزائر، الشعب المسلم ان شاء الله. الله يسلمك، الله يسلمك. قناة الجزائر أنوان تتمنى لكم عيدا مبارك، كل عام وأنتم بألف خير.